اللهم قنعني بما رزقتني. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف عليه كل غائبة لي بخير. اللهم قنعني بما رزقتني. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف عليه كل غائبة لي بخير. اللهم قنعني بما رزقتني. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف عليه كل غائبة لي بخير. اللهم قنعني بما رزقتني. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف عليه كل غائبة لي بخير. اللهم قنعني بما رزقتني. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف عليه كل غائبة لي بخير.